السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين فروشات منارة، مرحبا بكم. اسمحوا لي تعطلت عليكم، ما نشرتش لكم بزاف، كان عندي شي شغل. كاين جديد، كاين جديد بزاف ان شاء الله غادي نحطوه. شكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى ال support ديالكم للفيديوهات. راكم كتعرفوني انايا كنجيب لكم غير اللي غادي ينفعكم، ما كانش تحلى في الفيديوهات، ما كندير شي حاجة خايبة في الفيديوهات ديالي. كنجيب لكم حوايج اللي تستافدوا منها ويستافدوا منها الناس كاملين، سواء خدموا عندنا سواء ما خدموش عندنا، مرحبا بالجميع. الصفحة ديالي درتها خاص الناس اللي بغاو يستافدوا. شوفوا الديكورات وشوفوا الا بغاو يخدموا دارهم يستافدوا، سواء خدموا عندنا سواء خدموا عند شي حد اخر كيديو المعلومة. هاد الصالون simple فيه جوج طبالي، طبلة كبيرة وجوج صوندريات صغار. كيف كتشوفوا تناسق مع الالوان. وكنشكركم بزاف بزاف والله العظيم، هو اللي كيشجعني نحط لكم الفيديوهات، حيت كتسيبورتيو الفيديو. واخا ما طلعتش ليا القناة بزاف في اليوتيوب، الناس ديال فيسبوك ما شاء الله وانستغرام والتيك توك ما شاء الله عليهم، وحتى هنايا عاوتاني ما شاء الله. هادي ماشي بزاف باش درت هاد الصفحة ديالي الثانية، انما المهم فيها بزاف ديال الناس كيحبوا هاد المحتوى هذا. كنشكركم بزاف بزاف. دابا غادي نخليكم مع الفيديو. اسمحوا لي على التصوير، عندي سميتو connexion ثقيلة شوية، لكن كاينين الصالونات بزاف بزاف غادي نحطوهم ان شاء الله، غادي يعجبوا لكم ديال 2025. كنتسناو نكملوهم ان شاء الله بحول الله يتحطوا في هاد الايامات. فيها التكايه simple. والثوب، الناس اللي كيسولوني على الثوب، الثوب انا كنخدم الثوب، ولكن ان الانسان كنفضل الانسان هو اللي غادي يشري الثوب ديالو. حنا ما علينا غير نخيطو ليه الا بغى شي حاجة، وكنخدمو داخل المغرب وخارج المغرب. والنمرة ديالي 077 888 46 11. اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا، أي استشارة بغى يسول عليها مرحبا، ألف مرحبا. وتبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف، وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون احسن وغادي يعجب لكم بزاف بزاف، حيت كاين الديكورات والموديلات ديال 2025 غادي نحطوهم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.